الدراري، معكم نزار وجينا في فيديو جديد. احساس غريب نرجعوا نعملوا فيديو من شحال هادي ما عملنا شي فيديو، واقيلا شي شهرين ولا 3 شهور ولا 4 شهور، ما بقيتش عاقل بالضبط. المهم واحد المدة ما عملنا شي فيديو ديال شي build، و même temps نعملوا واحد ال build اللي تقدر تكون ال build الاخيرة في هذه القناه، وفي نفس الوقت يمكن لكم تعرفوا الجديد ديالي في نفس الوقت. المهم الدراري اللي متبعيني في انستغرام نزار شوز غيكونوا عرفوا الجديد ديالي، mais اللي باقي ما عارفين شي، هذا الفيديو غنعمل لكم mise à jour على هاد الايام اللي كنا غابرين فيها، و même temps تكون واحد ال build خفيفة ظريفة من واحد الصديق ديالي. donc هذاك الصديق ديالي كنت عدلت له build هذه شي 10 سنين دابا تقريبا في البداية ديالي. donc عدلت له واحد ال build اللي باقا خدامه لحد الان، ولكن قال لي دابا خصنا ن upgrader ونعملوا شي build اللي هي مزيونه في ال design و future proof شي حاجة وما تكونش غالية بزاف، يعني تعطيه les options انه upgrader من بعد، و même temps ما خصوش اخر ما كاين في les builds. وجات الفرصة على انني باقي لي شي بياسات باقيين عندي دابا في ال store هما اللي غنكمل بهم هذيك ال build، من غير ال RAM DDR 5 هي اللي دبرتها من site اخر، والباقيه كان عندي déjà انا عندي في ال store. donc جمعنا لواحد ال build اللي هي مزيونه، و bien sûr اختار واحد ال case اللي هي ال design ديالها pas mal وبواحد الثمن اللي هو طايح. المهم شنو الجديد وشنو هذا ال build اللي غنعملو؟ ان شاء الله تشوفوا كلشي في هذا الفيديو اللي غيكون مطول شيئا ما. okay، let's go. وانتم كما العادة اذا بغيتو ت supporter القناه، فرقعوا ال likes، فرقعوا ال comments باش نشوف اذا كان شي support ولا شي حاجة نقدروا نزعموا نزيدوا لكم، نزعموا نعمل لكم فيديوهات كثار. دابا الفلوس ما كنربحوهمش من يوتيوب، ولكن ملي كنشوف دراري intéressés بال content بحال هيدا راه كنحاولوا ن pusher فيديوهات كثار مع الوقت. donc دابا راه القناة راه فيها تقريبا شي 1000 وصرف ديال الفيديوهات من البدايه، يعني من بدينا كنعملوا ال gameplays شويه، بدينا كنعملوا streams شويه، بدينا كنخلطوا شوية بشويه. المهم كاين بزاف لهاد القناة وان شاء الله نحاولوا نكملوا فيها مستقبلا، mais mise à jour كاملة غندخل لكم في هذا الفيديو. okay، let's go. اذا الشباب هذه هي ال build ديالنا، ن build يو PC مزيون نقي في البياض، فيه DDR 5، فيه Ryzen 7700 X اللي هو ها هو، غنبداو به هو الاول. processeur هو واجد كاين كيتسنانا. عندنا ال RAM DDR 5، بما انها غالية بزاف هاد الايام وباقا غالية كما كانت شحال هادي، دابا الثمن stabilisa. donc نهضروا على ال RAM DDR 5، بالنسبة للثمن، الثمن stabilisa، غير شني البياسات وال type ديال ال pièces اللي كاين ماشي شي ماركه، صراحة ما كاينش الماركات الواعرين، صراحة قليل باش تلقى Corsair، Vengeance، باش تلقى G.Skill، باش تلقى كينغستون. الماركات اللي مزيونين كتعذب شوية عليهم، تلقاو عاد تخلص عليهم اكثر. donc انا بدرع باش جبت له هذه 16 giga DDR 5، حيت انا كاع DDR 5 RAMs اللي كانوا عندي في store حيدتهم. وفي نفس الوقت تقولوا علاش زعما ما عنديش ال RAM. donc الجديد ما نخليها لكم، القصة ديال store نخليها لكم في وسط الفيديو. شنو الجديد ديال store نخليها لكم في وسط الفيديو. دابا نهضروا على القناه. okay، donc الرامات باقيين غاليين DDR 5. بالنسبة DDR 4 الثمن ديالهم طاح شوية مقارنة مع شحال هذه، donc يمكن لكم تستغلوا الفرصة وتقلبوا على les RAM ديال DDR 4، كنظن تقدروا تلقاوهم بزاف موجودين، وانا عندي شي وحدين باقي لي G.Skill بثمن مزيان. contacter وني، راه فيهم ال RGB وفيهم كلشي. okay، واللي جاي من القناة bien sûr راه نعدل له ثمن احسن من اللي عندي في store. okay، donc فقط قول لي انا راه ما تجي من القناه، بغيت هذا ال RAM هذا اللي عندك في store، راه نعدل لك، نقص لك واحد شويش. okay، donc هذه ال RAM دبرتها له 16 giga DDR 5، اذا بقيت عاقل CL، المهم 16، 6000 méga transfer per second و CL 36. donc CL 36، كما كتعرفوا كل ما ال CL طايح كل ما كانت latency احسن. okay، donc يحاول انه يعطيك performance اكثر، donc حاولوا ما تطلعوش في ال CL بزاف، ما يكونش طالع بزاف. ثاني حاجة في ال base ديالنا هو ال DDR، هو ال SSD، SSD 1 téra. donc هذا SSD 1 téra كيوصل حتى 3500 mégabytes par seconde. هذا كان رخيص، SSD كانوا رخاصين شحال هذه، كانوا مسيبين بطاطا، كانوا بطاطا والله، لا SSD كانوا بطاطا. انا كان عندي سامسونج الاخراني ديال وفيه ال heat sink وفيه كلشي، ما شحال بعتو، واقيلا لقيتو بشي 1 téra بعتو بثمن قليل صراحة وحيدتو عليا بقوة كانوا les SSD دارين. دابا الثمن ديالهم تزاد على الاقل 50% في كاع les stores، واذا لقيتي الماركات المزيانين. عاوتاني كتلقى الماركات اللي فايحين مره، ماشي شي ماركات واعرين. بغيتي ماركة مزيانه كتلقى الثمن طالع بزاف. donc انا لاحظت في السيتات كاملين طلع الثمن 50%، وهذه من الاسباب اللي خلاتني انني نعطيكم store، قصة store من بعد. كنكون علاه نقول لكم ال mise à jour وكنوقف. المهم باقيين في ال unboxing ات وكذا، كن unboxer يو هذه حتى هي، راه déjà كاين الفيديو ديالها في la chaîne، ما نعملوا واحد ال unboxing خفيف ظريف. B 650 Gaming X AX ديال جيجا بايت، واحد من اللي احسن من cartes mères ات اللي هما واعرين بالنسبة للدراري اللي باغيين Ryzen. عندنا واحد ال power supply اللي هو تا هو مفرقع. Bien sûr ATX 3.1 باش يكون future proof، اذا بغى يشري شي GPU اللي مفرقع في مستقبلا يقدر يلقى ان power supply ديالو واجد، موجد له 750 واط كافيه. Donc فيه كاع ال certificats اللي خصك، native PCI Express 5.1، يعني وعاد full modular، فيه بزاف ديال النقاط اللي هما واعرين. Donc هذا اللي كاين، و bien sûr gold 80 80 plus gold، فين نقيات مزيونه. حتى هو نعملوا ال unboxing ديالو، نحيدو pièce pièce. هذا الفيديو غيكون مطول، اللي عندك شي كاس داتاي ولا عندك شي قهيوه جبدها دابا ودوز به الوقت. هذا الفيديو هذا يكون مطول حيت شحال غبرت عليكم، يعني شي غبر وكنعمل لكم ال shorts كنعملهم، وفي انستغرام كنعمل reels، غير الفيديوهات طوال فحال هكذا مطولين على شي pièce كيكونوا كياخذوا لي الوقت بزاف، ودابا ما عنديش الوقت لانه كما شفتوا الدراري في انستغرام عندي واحد بامبينو تيتو، donc خصني نقابلو، خصني عندي الوقت ليلو بزاف، ما كيبقاليش الوقت نعمل بزاف حاجات اخرين. Donc ملي كيخوالي شي وقيته راه كنعدل لكم فيديو. Donc عندنا المشهورة AMD Radeon 7600 RX. Donc هذه راه معروفه، مخيرة من الدراري full HD اللي ما باغيينش شي حاجة مفرقعه full HD، باغي شي 2K، ما باغيش 4K، باغي غير يلعب full HD مزيان مرتاح وثمن اللي هو طايح، هذه كتبقى مزيان. حتى هي ال review ديالها راه كاين في القناه. وندوزو عاوتاني نشوفوا هذه AK 400 Digital WH. Donc هذه من احسن les CPU coolers ديال الهواء وبال design وفي ال white. Donc فيها ال LED صغيور كيعطيك تشوف الحراره، كيعطيك بزاف د اللعيبات، وفيه option ديال انه تقدر زعما تعطي واحد design مزيون لل case ديالك اذا كانت عندك case بيضاء. وهذه هي ال case اللي غنحتاج نستعملوها، نستعمل واحد ال case بيضاء نوريها لكم من بعد. Donc هادو هما البياسات اللي عندنا كاملين. OK، دابا ندوزو للمرحلة القادمه. المرحلة القادمة في هذا الفيديو هذا هو ال case اللي هي كتجمع لنا كلشي. ال case اللي اختار هذا السيد هذا Extreme Lab Vision. Donc هذا الدري هذا راه déjà كاين معايا في بزاف الفيديوهات قدام، يمكن لكم تقلبوا عليه، و en même temps راه كيعمل content خاص بال retro ديال بوكيمون. Donc اذا كنتو fan ديال Pokémon games القدام تقدروا تفرجوا في القناة ديالو، راه كاينه، نعملوها لكم في ال description الا بغيتو تطلبوا عليها ولا قصيو عليها، donc اولا قلبوا عليه. OK، غتلقاوه في فيديوهات ديال Mario Kart، تلقاوه تماك معنا كيلعب، كنا طلقنا واحد ال live stream شحال هادي. Donc هو اللي طلب اننا نوبغريديو له ال case. Donc هذه case Extreme Lab Vision، case اللي هي simple صغيره، كتحاول تكوبي ال design ديال Lian Li. OK، donc Lian Li Designs، تقريبا فيها designs ديال Lian Li. نحاولوا نجبدوها شتيتو بشويتو، et voilà. Donc هذه من ال cases اللي كيحاولوا ينقيو لنا شوية ال design ديال Lian Li بديك ال cases اللي كيكونوا بال window من جوج جهات، كيكون ال qualité ديالهم مزيانه. وبما انها شركة مغربيه، donc هذه importation ديال شركة مغربيه، donc كيجي انه الثمن ديالها كيكون طايح على الماركات العالميه، ولكن ال qualité كتبان لي لا باس بها بالنسبة للثمن. Donc اي واحد غيبغي يعمل design مزيون في هذا ال case كنظن غيجيه ال build مزيونه، فيها double windows، فيها الوسوعيه باش تقدروا تعملوا ال cases ديالكم، المسائل ديالكم، GPU، CPU، مسائل. و même temps راه الشكل ما يدير لكمش اتساع بزاف في البيرو ديالكم، غيكون اتساع اللي هو خفيف مع انها فيها غير two fans كنشوفوهم هنايا. غنقرب لكم الكاميرا اكثر ونوريكم كاع les détails ديال هاد ال case هادي باش تعرفوها وتعرفوا عليها اكثر. اول حاجة نعملو هي نحيدو بلاستيكه. Donc هذا يكون unboxing فيه بزاف ديال الاونبوكسينات ديال البياسات، en même temps build مطولة وكبيره. Donc هذه هي الشباب ال case ديالنا كيفاش عامله. عندنا two fans بالنسبة للجهة اليمين، غيحاولوا يعطيونا الهواء يدخلوها لنا ال case، وعندنا كاع تقدر تعمل فيها بزاف د اللعيبات اخرين اللي نهضروا على هادشي كامل دابا شوية. Donc الشباب ال case ديالنا هي هذه. عندنا فاش تفتحوها كتجبد غير بهذه الطريقة هذه وكتطلع الفوق. Donc كاينه السهولة بالنسبة انك تزول هذا ال window باش تقدر تنقي ال case ديالك من داخل، اذا كان عندك شي مشكل ولا عندك الغبرة بزاف تقدر تنقي PC ديالك. كما كنشوفوا عندنا fan اللي كتخرج، جوج فانات اللي كيدخلوا، وتقدر تعمل كاع des fans هنايا تحت. غير شنو غيكون شوية الصعوبة في ال cable management. كاين عاوتاني حاجة اخرى، تقدر تخدم ATX، يعني تقدر تخدم carte mère ATX اولا تخدم ATX صغيرة اولا micro ATX. Donc عندك بزاف les options هنايا. عندك ال mounting ديالهم حتى هو راه كاين disponible مزيان، donc بلا ما تعذب. من غير اذا بغيتي تعمل ATX كبيرة خصك تزيد mountings هنا في القنوته صافي. Donc case اللي هي عريانه شوية mais عطيك كاع داكشي اللي باغي انت في ال PC ديالك. Bien sûr عندنا هنايا ما عرفتش واش يبان لكم. لا، ما كيبانش، donc غنقرب لكم شويش. اجي نشوفوا دابا ال boutons اللي كاينين وال ports اللي كاينين. بالنسبة للقدام ال case، عندنا جوج ديال ال USB، عندنا ال audio، عندنا power، عندنا ال bouton ديال reset. واحد اللعيبة اللي عجبتني، عندهم port ديال Type C، ولكن هاد ال port ديال Type C اذا بغيتي تخليه مشدود اولا بغيتي تخليه مفتوح. donc هو مشدود دابا بلاستيك. هذا علاش؟ اذا ما كانتش عندك ال case اللي كت supporter لك، ما عندكش ال carte mère اللي كت supporter لك Type C، donc كتبقى ال case مزيونه. donc هذه فكرة مزيونه عجبتني، وحيت الغالبية ديال الدراري اللي كيشريو budget case كيكون عندهم اصلا motherboard budget، donc قليل باش تلقى فيها Type C، donc هيدا بقات مخبعه مزيانه. بالنسبة للفوق عندنا ال dust filter، دابا هو عاد magnétique، مزيونه، تعذب شي فيه بزاف. وهنا case ديالك، تقدر تعمل شي water cooler هنايا ولا fans واحد اخرين تماك، donc عندك بزاف les options اللي تقدر تعمل في هذا ال case هذه رغم الصغر ديال الحجم ديالها. وهنا عندنا الجانب التحتاني ديال ال case ديالنا، design حتى هو simple. عندنا ال rubbers هنايا، يعني باش ما يتحركلكش ال case ديالك بزاف. عندنا هنا شوية وعندنا في هذا القنت هذا شويه. حاجة اخرى، عندنا bien sûr ال dust filter اللي حتى هو مهم مع الغبرة والحرارة اللي كاينه في المغرب، ولا بد ال dust filter مهم ولا بد حاولوا تنقيوه. كتساوى بزاف دراري كيشريو PC وكينساو هاد ال dust filter اللي كيكون تحت، وكينساو ال dust filter اللي كيكون الفوق، وكينساو كاع حتى ال dust filter اللي خاص بال boîte d'alimentation. حاولوا تحافظوا على هادو كاملين. donc من تحت ال case هي simple ومزيونه. donc بالنسبة للورا الدراري، عندنا واحد ال exhaust fan، خرجنا الهواء ديالنا. عندنا PCI Express ديالنا اللي هما من تحت بعدد اللي هو كافي جدا، وتا اذا بغيتي تماونتيو GPU يكون واقف، فهمتي، حتى هي مزيانه، تشريو شي extender وتعملوا GPU ديالكم واقف، بالنسبة للي بغاو design ديال GPU واقف. بالنسبة للقنت الثاني اللي كنشوفوا هنايا، عندنا واحد البلاصة اللي كيخرج منها الهواء الفوقي وانت هنايا، mais كنظن هاد البلايص هادو غير design وصافي، ما عندهمش شي استعمال اللي مفيد، حيت الاستعمال الوحيد اللي غيكون هو ال power supply ديالنا، كيدخل الهواء من تما من اللوري هو يخلطينا الهواء من هنا. اما البلايص هادو غالبا كيكون فيهم غير ال SSD، donc اصلا ما يجيش منهم الهواء، donc كتبقى design وصافي. وبالنسبة للجانب الاخر ديال هذا ال case، عندنا فتحات من هنا وفتحات من هنا، هنا خاصة بال boîte d'alimentation وهنا عاوتاني خاصة بال fan ديالنا اللي عاد دخلنا اللعيبات. واللي عجبني في هذا ال case ان حتى من اللوري نفس الطريقة ديال الازالة ديال ال case، سهلة وما فيهاش التعب بزاف. حتى الانسان اذا ما كانش كيفهم في ال PC يقدر يفتح ال case ديالو لاوري. هنا المشكل الاول اللي نقدروا نلاحظوه في cases اللي هما budget، ال cable management كيكون صعيب، donc ما عندكش فين تخبع ال cable management ديالك، SSD خصك تخبعو هنايا. المهم خصك تعرف كيفاش ت aménager هاد ال case هادي مزيان وتاخذ واحد الوقت ديالك طويل باش تختار كل بياسه فيها تكون وباش يكون عندك ال cable management مزيان. الكابلات اللي كيجيو معاها كابلات غيكونوا غالبا standard كاي case، donc غنفتحوهم دابا. كيجيو بويط، donc مزيان. donc عندنا جوج ديال تايس هنايا. les accessoires ديالنا اللي كيكونوا مع ال case، اكسسوارات standard، فهمتي، عادي جدا. وهنا الكابل ديالنا، الكابلات، OK. donc كنشوفوا الكابلات ديالنا. donc عندنا الكابلات ديال USB 3، ها هو هنايا، وعندنا كابل ديال ال audio، ها هو حتى هو هنايا. voilà câble ديال ال audio ديالنا. هادو الكابلات ديال الحاجات اللي عندنا في القدام، ديك ال Type C وديك ال USB. وهنا عاوتاني عندنا التحكم في ال RGB بالنسبة les fans ديالنا، وبالنسبة power switch، donc عندنا واحد ال câble power switch وعندنا واحد الكابلات تيتوين ديال power LED، donc عندنا جوج كابلات power LED. donc هادو داكشي ديال standard ديال ال cases اللي كيجيو في القدام. عندنا بعض الكابلات اخرين تا هما هنايا خاصين ب les fans، و les fans عندهم واحد ال contrôleur صغير، ها هو تحت. نقرب لكم شوية الكاميرا باش تشوفوه. donc هذا هو ال contrôleur ديالنا، عندنا ال fans ديالو، ال RGB ديالهم ها هما، وعندنا ال power ديالهم ها هو، وعندنا خارجه ديال ال RGB اذا بغيتي تبرونشيها في ال carte mère ديالك وتتحكم في ال RGB ديال هاد les fans هادو. صافي، donc عندنا style اللي هو مزيون، bien sûr daisy chain بالنسبة les autres كابلات، اذا بغيتي تزيد عليهم RGB واحد اخر حتى هما كاينين هنايا. عندنا واحد الكابل هو مشدود هو هنا، وكابل اخر حتى هو هنا. donc هادو زعما داك الشيء standard اللي خصك يكون عندك في ال case راه هو كاين. غير شنو يكون عندك مشكل في ال cable management في ال design اللور اللي هو يكون صعيب، خصك تتحكم فيه شويه. وهاد المنطقة صغيرة في ال case حتى هي تقدر تعمل فيها ال SSD اولا ال HDD ديالك. bien sûr الغالبية ديال الناس يحسن يعملوا SSD SATA، واذا كان عندك فلوس اكثر حسن شري NVMe كيما عمل هاد السيد هذا. donc NVMe جاتو حسن، كتبرونشا في ال carte mère نيشان، ما كاينش كابلات ديالها اول حاجه، وثاني حاجة كتكون rapide اكثر على SATA 2.5 العاديه. اذا السبب، المرحلة اللي القادمة هي نهضر لكم شوية على ال SSD. Donc بغيت نهضر لكم على ال SSD، حيت disque dur او لا stockage، نهضروا على stockage en général. بالنسبة لل stockage، كنصح اي واحد يشوف ال cas ديالو كيفاش عامل ويختار stockage المناسب ديالو. اذا كان عندك شي case اللي هي budgétaire، يعني case اللي هي صغيرة تقدر تمشي عليها وما عندكش ثمن بزاف، تقدر تمشي لل SATA العادي 2.5. اذا كان عندك شوية فلوس زايدين، دخل على ال NVMe بلا ما تفكر، بلا ما تخمم بزاف، دخل على NVMe. وحاول حاول ما تشريش 512، please، حاول تشري 1 téra. اذا كنتي باغي تلعب وباغي تجيمي، حاول تشري 1 téra. اذا كنتي باغي غير تعمل bureautique ولا غير تخدم الخدمة ديالك العاديه، مثلا بغيتي تعمل شوية design، تعمل شوية ال e-commerce ولا شي حاجه، المهم 512 ça va، مزيان. NVMe تقدر تصبر لك واحد العويم، mais غالبية تعمر، حيت game وحده كتلقاها فيها 30 جيجا، logiciel واحد كتلقى فيه 10 جيجا، 7 جيجا، 8 جيجا، يعني كتانستالي جوج ولا ثلاثة ديال logiciels كتلقى ال disque dur ديالك عمر. و bien sûr كاينه دائما l'option ان تعمل ال disque dur العادي الثقيل، mais هذاك خليه HDD، خليه خاص بال stockage كما العاده. وحاول تشري دائما فوق 2 تيرابايت اذا بقاو موجودين، حتى مؤخرا حتى هما غبروا في السوق disque dur ات العاديين. صافي، هادشي بالنسبة لل SSD. وبالنسبة لل store، كما كتعرفوا، نخلي لكم، نعمل لكم واحد ال mise à jour قبل ما ندوزو l'option اللي داير. Donc هذا PC، اخر PC عندي في store. Donc عملتو الدري اللي كان كيلعب معنا، راه كاين في gameplay، تقدروا تعرفوه، تقلبوا عليه في gameplay de Mario Kart. Donc PC ديالو اللي كنت عدلت له، حتى هو كاين واقيلا حتى هو في la chaîne، mais كنت عدلته، راه عملت فيديو عليه واقيلا في la chaîne كنظن. Donc دوز دابا تقريبا شي 10 سنين، PC داز له مخير كذا. Donc هذا بيان على ال qualité اللي كنحاول نبيلدي انا الدراري، اللي كنت كنبيلدي الدراري. مؤخرا نحاول نوقف site moroccogamerstore.ma، غنوقفو، ما نبقاش نبيع فيه، وغيبقاو غير شي بياسات كنحاول ليكيديهم. دابا هما كاينين في ال site، بغيتوهم دخلوا لل site، غتلقاو كاع بياسات ناقص لهم الثمن على السوق. Donc اي بياسه احتاجتيها راه تلقاها تماك، ولا شريتي بياسات بزاف راه نقدر نقص لك اكثر. واصلا ما باقيش بزاف، يعني بياسات قليله اللي بقاو دابا في ال site. علاش وقفت؟ Donc بالنسبة لي ال qualité ديال ال builds ما كتعطاش لاش قيمة في المغرب. Donc دابا المغرب، الناس الغالبية ديال الامر كيبغيو PC عادي باقل ثمن ممكن، شنو ما عملتي له فيه، جيب له بياسات مزورين، جيب له بياسات refurbished، جيب له بياسات occasion، ما شغلوش، هو خصو يشري اقل ثمن ممكن. Carte mère اللي كتلقاها صغيره، ما فيها ni RGB fan، ما فيها حتى شي حاجه، ما فيها ni NVMe، processeur اللي ما فيهش CPU cooler، بزاف ديال ال défauts ات كيكونوا في واحد ال PC اللي كيكون رخيص، اللي الناس ما كيعرفوهمش حتى كيشريوه. وانا كان ملي كيلقى مثلا شي واحد عندي نفس ال config بثمن مثلا زايد ديال 1000 درهم ولا ديال 700 درهم ولا 500 درهم، وبنادم ما كيفهمش، يعني ما كيفهمش واش البياسات مبدلين ولا لا، يعني كيعرف يقرا غير ال GPU وال CPU صافي، وكيشوف ال case كتعجبو ال design ديالها صافي، يعني ما كيفرقش بين Lian Li او لا فهمتي، شي case اللي هي معروفة NZXT مثلا، او لا هو خصو اقل ثمن. Donc الغالبية ديال الناس كيشريو بيسيات عاديين. وانا بالنسبة لي الوقت اللي كنخسر على ال build وكنخسر على ال pièces وكنخسر على بزاف د الحاجات، ما ال retour ماشي تنتمك، ال retour ماشي في المستوى اللي كنت باغي انا. المهم دوزنا واحد 10 سنين، OK، دوزنا واحد 10 سنين، عملنا فيها بزاف د البياسات، بعنا بزاف د البياسات، mais دابا وقفنا، ندوز لحاجات اخرين، OK. ولكن ال content فيديوهات غنحاول نخليه، غنحاول نخلي ال content الفيديوهات، غير البياسات اللي غنشري انا لراسي. اذا شريت شي بياسه عجبتني، بغيت نهضر لكم عليها او نعمل عليها review، نعملها. وال shorts راه يكونوا، donc ال shorts كيكونوا حيت ساهلين، كنقدر نخدمهم دغيا، غيكونوا هنا في يوتيوب وغيكونوا في انستغرام ك reels، اولا في تيك توك ك shorts عاوتاني حتى هما كنعملوا في انستغرام وتيك توك، هي اللي خدام فيها دابا بزاف، كنعملوا فيها mise à jour. Donc هادشي اللي كاين بالنسبة لل store. قلنا نوقفوا حيت ما كاينش داكشي ال rentabilité بالنسبة للمغرب. خصك ولا بد تشري وتخربق البيسيات، تجمع شي مع شي وتبيع باقل ثمن، وانا هذاك ماشي الهدف ديالي. انا كنت دابا الهدف ديالي عند ال PC اللي يكون qualité ويبقى لك تيتطفى 100%، فهمتي؟ هو داك الشيء اللي وقع لهذا السيد، بقى له خدام له 10 سنين ما تطفاش اصلا. Bien sûr بياسات تقدر تخسر لك شي وحده، كتكون ال garantie ديال العام bien sûr، ولكن الغالبية قليل. انا صراحة عمرو رجع لي شي PC مخسر، قليل قليل. يعني نقدر نقول لكم مرة واحدة جاني واحد PC رجع لي، حيت كان واحد ال GPU تخسر راسو، وكان GPU جديد، دوز واقيلا واحد الشهر وتخسر، بدلت له ب GPU اخر. هادو هما الحاجات اللي كنعقل ليها ان PC عندي رجع لي. Sinon كيبقاو بيسيات اخرين كيتخسروا، وهذوك على كيتخسروا باسباب اخرى، مثلا l'humidité، اذا خليتيه مطفي واحد المدة كبيرة في واحد البيت اللي مخنوق او لا فيه l'humidité، راه بياسات كيتخسروا. PC اللي كيعمر بالغبره بزاف وكيتخنق ال CPU ديالو، كيسخن، كاين، او لا le courant اللي كيدوز، يعني الضوء كيدوز. بواحد الجهد مجهد بزاف، يقدر يطير لك ال boîte d'alimentation ديالك. هادو اسباب اللي انا ما نقدرش نتدخل فيهم، كيكونوا اسباب ديال l'utilisation، يعني ديال ال PC، مول ال PC. صافي، هادشي اللي كاين بالنسبة لل store. قلنا نوقفوه. OK، باقي شي بياسات عندي راهم ما تلقاهم تماك، وهذا اللي كاين من ال content نحاولوا نعمل لكم. donc هذه غالبا تكون اخر build ديال شي واحد عندي، mais اذا بغى شي واحد فيكم شي مساعدة في شي build ولا بغى يبيلدي شي PC نبيلديه له، يعني غتكون consultation، يعني غنكون نعمل لكم واحد ال consultation باش نبيلدي لكم PC، mais يعني service privé، يقدر يبقى service privé. mais شي حاجة اخرى بحال هيدا store وبياسات وكذا، مشي صيفات ومشي كذا، الله يجعل البركه، قضينا غرض. دابا ندوزو لحاجة اخرى. صافي، عملنا لكم mise à jour ديال store، عملنا لكم mise à jour ديال يوتيوب. دابا ندوزو مرحلة اخرى اللي هي نكملوا ال build ديال هذا الولد هذا. let's go. اجيو دابا نشوفوا ال motherboard ديالنا B650 Gaming X AX. donc هذه بالنسبة ل B650 socket خاصة DDR 5 وخاصة بال motherboard، خاصة بال CPU ديال Ryzen. OK، donc الشركة AMD، motherboard اللي هي رائعه. واحد ال unboxing خفيف، hop là. كنظن déjà عملت عليها شي فيديو في القناه، كنظن. كنحاولوا نزولوا لها كاع pièces ديالها. ها هي ال motherboard ديالنا، كما كنشوفوا qualité اللي هي عالية عالية بزاف. عندنا heat sink في هذه الجهة و heat sink في هذه الجهه، donc تبريد واعر باش يعطينا performance خاصة بال CPU، يقدر يت overclocka على راحته بلا ما يسخنوا ال components ديالنا. عندنا bien sûr اربعة ديال slots ديال ال RAM، وكنستعملوا واحد فيهم ديال 16، OK، والبقية شنو ما كان نقدروا نستعملوه من بعد. تقدر تزاد donc 16، 16، 32، 64 جيجا ديال DDR 5 اذا بغيتي تستعملها من بعد، على حسب l'utilisation ديال personne. carte mère كيجي معها هاد اللعيبات هادو صغار خاصين بشي CPU coolers الا بغيتي باش ما تعذبش. sinon بعد ال CPU coolers كيجيو بالبياسات ديالهم، donc هذه كتبقى optionnelle، تقدر تزولها ولا تخليها. حاجة اخرى اللي نقدروا نشوفوا هنايا، عندنا بعد les ports خاصين بال USB. عندنا port ديال ال motherboard bien sûr خاصة بال SATA، وعندنا بعد les ports هنايا ديال ال fans تقدروا تحدوا باش واعرة انك كتشري carte mère اللي هي كبيرة وعامره options، كيعطيك كاع les options انك تعمل les fans ديالك. اذا شريتي شي case اللي هي كبيرة بغيتي تبرونشي les fans ديالك وال RGB ديالهم، كيتعطى لك ال options. عندنا واحد، جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، ستة les ports خاصين بال power ديال ال fans وبال power ديال ال CPU cooler اذا بغيتي تعملو، وتا بال RGB ديالهم حتى هو مخشي هنايا. كيبقى لنا عاوتاني PCI Express ناضي مرونفورسي بالنسبة لل carte mère اللي غتكون عندنا هنايا. واذا كنت غتعمل شي GPU راه تعمل احسن GPU، ويحاول يعطيك واحد l'option انك تقدر كيلقاو بزاف دراري مشاكل انهم يوصلوا لل GPU ديالهم، كيكون هذا بحال واحد اللعيبة زايدة شوية كبيره، باش ملي كيكون ال GPU كبير تقدر توصل له وتحيد ال GPU ديالك بلا ما تعذب بزاف. عندنا heat sink خاص بال NVMe، donc ال NVMe ديالنا غيكون التبريد ديالو رائع. نقدروا نزولوا هذه ونعملوا ال NVMe هنا، وداك الشيء اللي نعملوا ال NVMe ديالنا هنا ونلصقوا له هذا ال heat sink، عطينا performance اللي هي رائعه. وحاجه اخرى، عندنا heat sink اخر هنايا مخبع فيه حتى هو ال NVMe ديالو، donc عندك option تزيد NVMe اخر بلا ما تفتح ال case وترون الدنيا بالسلوكه. كتفتح غير الدجاجات القدام، كتزيد NVMe وكتعاود تبرونشي هادو مع بعضياتهم، وصافي كتكون القضية سهلة جدا. عندنا ال chipset ديالنا حتى هو مبرد هنايا بال heat sink ديالو، وكاع les options اللي غتحتاجهم في ال carte mère راه هما كاينين، كاع les ports ديال ال audio، ديال ال USB 3، ديال ال USB Type C، ديال حتى les fans RGB ديالهم وال power ديالهم حتى هو كاين تحت. كاع les détails غتلقاهم في ال site ال officiel ديالهم. donc بقى لنا نشوفوا les ports، اخر حاجة نشوفوها هنايا. بالنسبة لل carte mère ديالنا عندنا بزاف les ports مهمين، كاع les USB 3.2، 3.1، speed الاخراني في ال USB راه عندك هنايا. عندك bien sûr port ال classique د legacy ديال الماوس ولا ال keyboard، كان عندك شي ماوس ولا keyboard اللي هما قدام تقدر تعملهم هنا. باش تعمل شي BIOS update حتى هي تعملها هنايا. port ديال HDMI اذا كان عندك شي CPU اللي فيه GPU intégré. OK، donc هادو العبات اللي هما مزيونين. Type C ديالنا حتى هو كاين موجود. LAN، اخر ما كاين في ال LAN speed، donc اذا بغيتي تجيمي بلا lag عندنا ال port ديالنا هو موجود. وال audio بالنسبة للدراري les fans ديال ال audio، عندنا audio intégré اللي هو حتى هو ال qualité ديالو مخيره. هنا bien sûr عندنا deux ports خاصين بال Wi-Fi وال Bluetooth ديال ال carte mère، حيت ال carte mère كتجي automatiquement فيها ال Wi-Fi و Bluetooth، عليها مكتوب AX فيها في السمية ديالها. دابا ندوزو ال GPU ديالنا، نجبدوه من بلاصتو. voilà،. GPU مخير بالنسبة للدراري اللي بغاو يتمتعوا في ال full HD، وكاع les games compétitifs حتى هما اللي كيخدموا في ال full HD بحال Counter Strike، League of Legends، Valorant، غيخدموا في هذا ال GPU هذا مخير. Hop là، صافي، كيجي simple، كيجي شي فيه تعقيدات بزاف. هنا ال GPU ديالنا هو باقي جديد كيبري، يا سلام عليك، GPU اللي هو رائع. ال size ديالو two fans، bien sûr، تبريد اللي هو مخير. هنا اللوري ديالو كيفاش كيجي، حتى هو design simple ومستيلي، فيه design moderne وديال ال gaming. OK، هنا les ports ديالنا اللور حتى هما مبروتيجين كاملين. هنا les ports ديالنا اللي خصنا كاملين هنايا، و bien sûr dual slot، يعني خصك جوج slots ديال PCI Express في ال case ديالك باش تخلي الاتساع المناسب. Bien sûr، هذه هي الجهة الثانية ديال ال GPU، و power اللي نحتاجو هنايا دابا 8 ديال pins بالنسبة لهاد ال GPU هذا. GPU classe وقاضي الغرض بالنسبة للدراري اللي بغاو GPU AMD رائع 7600. يا اللي غنشوفوا ال unboxing ديالها اللي عمري عملت عليها unboxing في la chaîne، هي CPU cooler ديال DeepCooler. OK، unboxing ديالو حتى هو simple، كنزولوا له هاد اللعيبه، هيا voilà، اللعيبة الاولى زادت. Donc هاد ال CPU cooler فيه deux versions، فيه version اللي كبيرة بزاف فيها les deux fans، وفيها version اللي فيها fan وحده. وتا les versions اللي فيها fan وحده عاود فيها deux versions، فيها اللي فيها ال LED وفيها اللي كتجي عاديه. وال colors bien sûr كتجي في الابيض وكتجي في الكحل. هذا ال couleur ديالنا بيض. كنشوفوا هاد CPU cooler ديالنا الجميل. شوفوا هاد ال CPU cooler ديالنا الجميل وشنو كيجي معاه في ال box. كما كتشوفوا نفس البيوضيه ديال la case، ديال ال case ديالنا، غيجي design رائع فحالو فحال ال case. Donc هذا هو ال CPU cooler ديالنا، مزيون، فيه كاع les options اللي خصك، كامل بالبياض. Bien sûr، ما تنساوش تزولوا هاد اللعيبات هادو، وما تنساوش بعض المرات تزولوا sticker، كيكون بعض المرات stickers. هذه déjà جات فيها pâte thermique ديالها كما كتشوفوها هي هنايا، donc ما نحتاجش نزيد شي pâte thermique. غنمسح ال CPU ونزلو نيشان فيها، صافي، هادشي اللي كاين. كابلات هما هادوك. هنا ال LED، donc هذيك الساعة نكتشفوا ال LED مع انستاليو PC وكذا، غنشوفوا ال LED ديالو كيفاش كيكون. عندنا واحد بلاستيك هنا ديال الحماية ديال ال LED اللي نحاولوا نزولوها من ساليو. Heat sink فيه واحد ال design مزيون، فيه المربعات، هاد ال design مزيون كيعجبني، ومن الجنابات design اللي هو عادي جدا. الا بغيتي تزول fan ولا تمشي fan اخرى كتزولو غير بهاد الطريقة هذه، كتزول هاد الحديدة سهلة ديال الاستعمال. Donc غنحاولوا نعملو ال CPU في ال motherboard، غنعملو هاد ال CPU cooler، موراها غنعملو الرامات وال NVMe ونجي عندكم عاود. اذا الشباب، ها هو ال SSD ديالنا، برونشيناه بكل سهوله. كيبقى لنا اننا نزيرو بهذه. Donc هذه كتجي معها vis اللي هو ما كيزولش، donc الدراري اللي كيلقاو مشاكل ال vis كيضيع لهم، هذا ما كيضيعش، كيبقى في بلاصتو، كتزيرها كما بغية. وفيه ال thermal pad ديالو باش كيلصقك مع هذا ال thermal heat sink اللي هنايا، كيبرد لك ال NVMe ديالك ويعطيك performance اللي هما احسن، يعني ما يوقعش واحد طيحه ديال ال performance بالسخونيه، حيت بزاف ديال ال NVMe اذا كيسخنوا واحد شوية كطيح لهم ال performance، ما كيبقاش ديك ال performance اللي كاينه في ال boîte. OK، هذا اللي كاين. بالنسبة لهاد ال CPU cooler هذا، كنحيدوا هاد اللعيبات اللي كيكونوا في ال carte mère بجوج جهات. من موراها كنانستاليو bien sûr ال CPU ديالنا، كنزيروه. موراها عاوتاني من موراها كننزلوا هاد اللعيبات orange كيكونوا صغيورين، donc غير كيتنزلوا après كتنزل هاد الحديدة هادي. Donc هاد الحديدة هادي كتنزلها، والثانية كتزيد عليها هاد ال vis الصغارين. Donc هاد الفيسات الصغارين من فوق منهم كاملين، من بعد كتزيرهم بربعه، عاد après كتزيد لنا ال CPU cooler ديالنا اللي غنزيرو ال vis ديالو الاولى والثانية اللي هي هادي. ال CPU cooler ها هو في بلاصتو مزيان، ناضي كناضي. OK، ثاني حاجة الكابلات اللي كيخرج كابل من هذا وجوج كابلات من هذا. Donc ال câble هذا bien sûr هو ال system fan اللي هو حنا عملنا هنايا، هو ال CPU fan. OK، CPU fan ها هو branché. ال câble الثاني ديال ال RGB 5 volts، donc هذا فيه 5 فولت، ما فيهش 12. Donc 12 هما اللي كيكون عندي هنايا، donc هذا فيه غير 5 volts، donc باش نتحكم بال RGB. Câble management ما تديوش عليه لحد الان، دابا غير هذا câble management احتياطي، حتى ديك الساعة نشوف كيفاش غنعمل باش نخبع هذا الكابل اكثر. وثاني كابل اللي خصني نخبعوه هو هذا الكابل ديال USB، غنحتاجو câble USB باش نخدمو به هاد ال RGB هادي ويتحكم فيها بال logiciel ديالها ديال DeepCool. Donc هذا branchage اللي هو احتياطي، ديك الساعة نشوفو باش غندوروه من المور ال case، واش غندوزوه. المهم على الاقل بدا يتبرونشا في بلاصتو باش نشوف كل حاجة في بلاصتها، وديك الساعة نعرف ال câble management فيها يزيد اكثر. يلا الشباب، donc في وصلنا في ال build ديالنا. donc هاد ال motherboard ديالنا هي في بلاصتها، CPU fan تا هو في بلاصتو، ال fans د اللوري مبرونشين من راسهم، donc ما احتاجش نزيد لهم شي حاجه، مبرونشين عاطين الكابل للوري. عجبني هذا ال cable management الصغير اللي كاين دابا هنا في ال case. شفتوا واحد اللعيبة تماك صغيره، عجباتني، مزيانه. من بعد عندنا عاوتاني cable management غنعملوه لهاد الكابلات هادو ديال ال CPU cooler. كاين اللي غنخرجوه من هاد الجناب وكاين اللي غيخرج من اللور. donc اللور خرجتهم déjà، ونعطيكم شنو المشكل اللي يقدر يوقعكم في هذا ال case هذه. donc ال case عندها l'avantage وعندها désavantage ديالها. بالنسبة لل désavantage هذا ال case هو ما عندكش منين تخرج الكابلات اذا عملتي full ATX، يعني اذا عملتي ATX full ما تلقى مشاكل مع الكابلات ديال تحت. donc قبل ما تبرونشي الفيسات هادو الصغار اللي كاينين هنا ديال ال motherboard، انا باقي ما كملتش كاع les vis، المهم غير باش نعمل لكم فيديو. قبل ما تعمل هاد les vis ديال ال motherboard اللي تلصقهم مع هاد ال case، حاول تبدا بال cable management هو الاول، يعني خرج هذا الكابل الاول ديال USB، انا خرجته، وخرجت الكابل الثاني ديال ال RGB 5 فولت حتى هو خرجته، وخرجت ال audio اللي كان صعيب شوية حيت الكابل الغليظ كما كتشوفوا تماك، الكابل شوية غليظ مقارنة مع هذوك رقاقين شويه، كيقدروا يدخلوا في ديك الحاشيه، اما اخر راه مزير vraiment بصح ب HD audio. ولكن ما بغيتش نعمل cable management اللي هو فايح، يعني نجيب الكابل من هنا وندورو وندوزو هاد الدورة كامله، ما يمكنش. donc ولا بد خصو يخرج من تماك. خرجته بواحد الطريقة اللي هي جات صعيبة شويه، ولكن المهم صدقات. الكابلات اللي رقاق ما تلقاش معاهم مشكل. صافي، بقية الكابلات غنخرجوا من هذا القنت هذا، غندوزو من هنا. OK، صافي، ال NVMe ديالنا في بلاصتو، CPU cooler تا هو باقي خصني نعمل له ال cable management من اللور وصافي. هذه ال motherboard اللي هي IO Shield ديالها خدام، donc فيها ال IO Shield ديالها بلا ما تحتاج انك تبرونشي شي حاجة بوحدها، ديك ملصق فيها déjà ودخل بسهوله. لقينا واحد الكابل هنايا خفيف، donc دخلناه بسهوله، ما تعذبناش معاه بزاف. وال RAM ديالنا هي bien sûr ال RAM. بالنسبة لهذا ال motherboard خصك تعمل الاولى هنايا والثانية في ال troisième position اذا بغيتي تستغل ال motherboard ديالك مزيان. صافي، هادشي اللي كاين. donc غنبقى نزيد نعمل شوية ديال ال cable management، نزير ال motherboard مزيان ونرجع لعندكم. وبالنسبة لل power supply ها هو 750 واط PCI Express 5، كيجي معاه مع اللعيبات ديالو، كتجي معاه واحد هادشي، voilà، كتجي معاه واحد ال pouch فيها كاع الكابلات اللي خصك. donc كتختار الكابلات اللي خصك واللي غتحتاجهم واللي ما تحتاجهمش. تبارك الله، اللي ما تحتاجهمش ترجعهم تماك باش ما يضيعوا لك شي. ولا bien sûr power supply ديالنا. donc غنركبوا هادشي في PC ورجع لكم. هنايا ال power supply ديالنا، OK، الفرفاره ديالها ناضيه. عندنا هنا ال design اللي كيجي في القنت، اذا كان عندك شي بلاصة اللي كتبين ال design power supply، وهنا specs ديالو. OK، الله عاوتاني ال components اللي فيه، داكشي simple، يعني power supply عادي. هنا les ports اللي تحتاجوهم، غادي ندور لكم هكذا. هنا les ports اللي تحتاجوهم، كل حاجة في بلاصتها، اللي تحتاجها تعملها في بلاصتها ولا ما تحتاج تخليها باش يكون عندك cable management اللي هو مزيان. شباب، PC هو وجد، CPU monté بالكابلات ديالو، power supply الكابلات ديالو تما كاينين في بلاصتهم، GPU في بلاصتو بالكابل ديالو، USB 3 حتى هو في الكابل ديالو، كلشي تماك مغيز ناضي كان ناضي. كابلات الصغار تا هما في بلاصتهم. power supply ندور لكم تا هما تشوفوه. power supply ديالنا هو في بلاصتو ناضي كان ناضي. ما تنساوش ال fan خاص تكون على برا باش تدخل الهواء. هنا power plant، power supply ديالكم. هنا باقي الكابلات ما عملتلوش cable management، ولكن اذا لاحظتوا راه ما عملتش كابلات بزاف. OK، donc عندنا cable management اللي هو ساهل، ديك الساعة نقابلوه. دابا فقط غنشبرو PC ونتيستيوه، نخليوه هيدا باش نشوفوا اذا كانوا شي اغلاط ولا شي حاجة تنسات، موراها عاد نكملوا ونعملوا cable management، نشدو PC ونانستاليو les logiciels. اذا الشباب، الفيديو هو اكتمل. donc عملنا واحد ال câble SATA باش برونشيناه في هاد les fans هما اللي كان ناقصني. تيستينا CPU، GPU، كلشي بان لي ناضي كناضي، ال RAM كلشي هو هذاك. عند دابا كنعمل les logiciels. اول واحد هو ال driver ديال AMD باش نعوض ال résolution ونعمل ال drivers العاديين. ديك الساعة ملي نسالي غندوز ال cable management، نعمل شوية ال cable management في هذا الشيء وصافي. ديك الساعة نعمل الجاجه ديالو هنا، وكنظن PC غيكون اكتمل.